اليوم مائدتنا رمضانية 100%، شربة فريك صحية وبريك عنابي على أصوله. ما تنساوش تخلونا j'aime و commentaire وتابونيو parce que راح نبداو وصفات رمضان ان شاء الله. شربتنا اليوم صحيه، تقدروا تاكلوها بامان. ما تنساوش تبارطاجيوها للناس اللي يحبوا الشوربة والدرهم. طنجره تاع الطين، درت شوية زيت زيتون مع الزبده. هنا راح نديرها بالدجاج المراصن اللي يكونوا عندكم، حبه بصل مسكرفجه رقيق، سنة ثوم، ملح، فلفل الكحل والعكري، بوكي تاع كرافس، حشيش وشوية نعناع. يتقلاو مليح ونزيدوا لهم زوج حبات طوماطيش مرحيين، نحيت لهم la peau وزريعه. هنا السر، راح نستغنى على tomate concentrée. زدت 6 مغارف كبار تاع الفريك مغسول، خليته يتقلى شوية مع الدوزين ومرقت بالماء سخون وخليتها طيب على نار ناقص. زدت له des boulettes تاع ال viande hachée فيهم فلفل كحل وشوية قرفه والملح. راح نوجدوا البريك العنابي. راح نستعمل ديول بنة رمضان، ولا صبتوهم غير شروهم، ما فيهمش هذيك الريحة اللي ما نحبوهاش، يقعدوا مقرمشين لمدة اطول، فيهم ال goût الطبيعي و goût تاع الحار و goût تاع الفرن. راح نديرو زوج ورقات. ما تخافوش، ديول تاع بنة رمضان يجوا بزاف رقاق ويجوا croustillantes، on dirait راكم دايرين ورقة برك. هنا درت une couche تاع البطاطا وطيبتها وزدت لها غير شوية فرماج، شوية زبدة وعبستها. هريسه، la viande hachée، شوية زيتون خضر مقطع، معدنوس، بصل، فرماج في les côtés، وفي هذاك le trou نديرو حبه بيض. هنا نغلقوا ونكونوا سخنا الزيت على النار متوسطه، سخنوها مليح. حطوا البريك تاعكم يطيب les deux côtés، ولا حبيتوه يكون بزاف طايب الداخل نقصوا النار وخليوه يطيب مده اطول. هنا طابت الشوربة تاعنا يابس، وما تنساوش قرن حار كي تكون طيب. ما تنساوش تابونيو قبل ما تكملوا la vidéo. قول لي، حبينا ولا ما حبينا؟